يا قوم يا ختم عديم البراهين، راعيه ما تنصر شماله يمينه، مثل التراهم في بلدنا كثيرين، اللي لجات مشربكة خابرينه. يا قوم يا ختم عديم البراهين، راعيه ما تنصر شماله يمينه، مثله تراهم في بلدنا كثيرين، اللي لجات مشربكة خابرينه. يصرف من الأعذار بالكاش والدين، ومن سوء حظه ما تجد شاكرينه. يزعم ومن لا يعرفه يحسبه وين، وردة موظف في الوزارة يهينه. الشيخ والله من طلع له براهين في مملكة عبد العزيز الحصينة، سولف عن ابن غنيم وملد دواوين، سباح غبات الخطر للثمينة. هذاك والله من رجح بالموازين، هذاك ابو صياح مقدم جهينة، اللي نصل حاكم صعوط المجانين عبد العزيز اللي عبر بالسفينة. اللي نصل حاكم صعوط المجانين عبد العزيز اللي عبر بالسفينة، جاء يطلبه مسجون واطلق له 2000 شيء تحير لها العقول الرزينة. يوم افخت اسمه لد ليسار ويمين، وقرر يشيل الحمل والله معينه. جاء يطلبه مسجون واطلق له 2000 شيء تحير لها العقول الرزينة. يوم افخت اسمه لد ليسار ويمين، وقرر يشيل الحمل والله معينه. قال الطلب ما هو بواحد ولا اثنين، فك السجين بكل دار ومدينة. وتمم المطلوب ذهاب المعادين، واصعب طلب تم وتحقق بحينه. وسجلها التاريخ عفو المساجين، والعفو طبعه من قدايم سنينه. مرحوم يا شيخ بطيبه لهالحين ما لوث اسمه بالحيل والضغينه. مرحوم يا شيخ بطيبه لهالحين ما لوث اسمه بالحيل والضغينه. والله ما غير اسمع بصيت احمر العين اللي ملايين العرب حافظينه. ولا شيوخ اليوم يا دافع الشين، وين الذي يفرحك لا قلت وينه. غالب الذيابي العتيبي.